مرحبا بمتتبعي القناة كراويمات. إذا مع النموذج الثالث الفرض الثاني ثالثة إعدادي مسار دولي. Donc exercice numéro 1. Comparer les nombres suivants 3 racines carrées de 2 et 2 racines carrées de 3. أول ملاحظة كنلاحظوا بأن هاد العددان عددان موجبان فيهم الجذور المربعة. في البداية غادي يصعب عليا المقارنة، إذا باش نتخلص من هاد الجذر المربع غادي نديرو أس 2. قلنا جو كالكول 3 racine carrée de 2 le taux au carré. إذا كنرفع أس 2 تساوي ماذا؟ هاد 3 ما عندهاش الجذر، 3 في 3 كتعطينا 9. هادي عندها الجذر المربع سيتادير لا راسين كاري دو 2 غتعطينا 2 9 فوا 2 سي 18. اوكي، ونفس الشيء غادي ندير 2 راسين كاري دو 3 لو تو او كاري. لو 2 راسين كاري دو 3 لو تو او كاري ديما ننتبه هادي ما عندهاش الجذر، غادي تعطينا 2 في 2 4. هادي جذر 3 أس 2 غنحذف فقط الرمز ديال الجذر، غتبقى 3 و4 في 3 12. مزيان، دابا غادي يسهل عليا المقارنه ما بين 18 و 12. كنعرفوا بان 18 كبر من 12. دونك بما ان 18 supérieur à 12 وهاد العددان موجبان، ردوا البال الا كانوا موجبان الاكبر هو الاكبر، وكون كانوا عطاونا هادو عددان سالبان راه الاقرب الى الصفر والاكبر. اي on a 3 racines carrées de 2 et 2 racines carrées de 3 deux nombres positifs. Deux nombres positifs. إذا غنقولوا غيكون كبر. إذا داك العدد اللي عطانا 18 اللي هو 3 جذر 2 غيكون كبر من داك العدد اللي عطانا 12 اللي هو 2 جذر مربع 3. أوكي، إذا هذا هو الجواب ديال السؤال الأول. كيسيون كومباري. كومباري موان 5 racines de 2 et 2 racines carrées 7. ما تزرب، هذا العدد عدد سالب فيه ناقص وهذا العدد عدد موجب، اذا بلا حساب راه العدد الموجب دائما اكبر من العدد السالب. اذا في الفرض خصني نربح الوقت، ماشي نبقى ندير اس 2 هنا، لا، الا غندير اس 2 ما غينفعني حتى شي حاجه. قلنا كوا on a moins 5 racines de 3. On a moins 5 racines de 3 négatif. علاش؟ اصغر من صفر فيه هاد سالب. اي 2 racines carrées de 7 بوزيتيف اكبر من صفر. وداك العدد اللي اكبر من صفر الوغ العدد اللي اكبر من صفر اللي هو في هاد الحاله 2 جذر مربع 7 اكبر من ناقص 5 جذر مربع 3. وفوالا الجواب ديال السؤال الثاني. دونك déduire une comparaison entre quoi؟ Entre des nombres moins 5 racines de 2 plus 7. voilà. إذا شنو غادي نديرو؟ كنعرفوا أن ناقص 5 جذر 3 أصغر من 2 جذر 7. قلنا d'après la question suivante déduire يعني غنخرجوها من السؤال السابق. راه عندنا جذر 7 2 جذر مربع 7 أكبر من ناقص 5 جذر مربع 3. إذا إلا زدت هنا 7 وزدت هنا 7 غيبقى نفس الرمز. إذا غادي ندير هنا 7 زائد 2 جذر 3 زدنا 7 في العدد اللي في اليسار غيبقى الا زدت حتى هنا 7 غتبقى نفس الرمز. الوغ هذا هو الكبير. اوكي، دونك كومباري ماتنون 2 بلس 3 راسين 5 اي 2 راسين 5 موان 1. دونك باش نقارنوا هذا العدد الا درت هنا اس 2 غادي نضيع الوقت، غادي نطيح في متطابقه هامه. هنا كنلاحظ عندهم واحد العدد مشترك 3 جذر 5 و 2 جذر 5. اولا ندير الفرق، غنسمي هذا العدد ا وهذا العدد ب، نسبق به ندير ناقص ب. يعني ماذا؟ يعني 2 زائد 3 جذر 5 ناقص هذا كله. سيتادير جو كالكول لا ديفيرونس 2 بلس 3 racine carrée de 5 moins 2 racine carrée 5 moins 1. هاد الأقواس مسبوقة بإشارة زائد غنحتفظوا بنفس الإشارة. سيتادير غادي تبقى 3 أولا 2 زائد 3 جذر مربع 5. رد البال، هاد الأقواس مسبوقة بإشارة ناقص. القاعدة كتقول لي خصنا نغيروا الإشارة ديال ما بداخل الأقواس. ما بداخل الأقواس هذا موجب كيصبح سالب وهذا سالب كيصبح موجب. مزيان، نكمل هنايا. هادوك اللي عندهم الجذر كاينه 3 جذر 5 ناقص 2 جذر 5. 3 جذر 5 ناقص 2 جذر 5 غنسبقها 3 جذر مربع 5 ناقص 2 جذر مربع 5. غير غنبدل لهم البلايص. زائد 2 زائد 3 زائد 1. اوكي، اذا 3 جذر مربع 5 ناقص 2 جذر مربع 5 شحال من جذر 5؟ كتبقى جذر مربع 5 و2 زائد 3 هي 2 زائد 1 هي 3. مزيان، علاش كنديروا الفرق؟ كنديروا الفرق باش نحسب النتيجه النهائيه، نشوفها واش موجبه ام سالبه، نشوفها واش موجبه ام سالبه. الا كان قاعده كتقول لي الا كان ا ناقص ب اكبر من صفر كنقولوا ا اكبر من ب، والا كان ا ناقص ب اصغر من صفر كنقولوا ا اصغر من ب، والا كان ا ناقص ب يساوي صفر كنقولوا ا يساوي ب. هادو هما القواعد اللي خصني نضبط. اذا هنايا بما ان قلنا لا راسين كاري 5 بلس 3 الفرق بين هاد العددين كبر من صفر. اذا العدد الاول باش بديت يعني 2 زائد 3 جذر مربع 5 اكبر من العدد الثاني اللي درت ليه الفرق. اوكي، اذا انهينا هذا السؤال الرابع. نمر الان الى التمرين الثاني. اوكي، تأطير لونكادرومون. on a a et b et c 3 nombres tels que
A est comprise entre 4 et 5. A محصور بين 4 و 5. أول حاجة A محصور ما بين عددان موجبان. B est comprise entre moins 1 et 1. B محصور ما بين عدد سالب وعدد موجب. وعطاونا هنايا واحد 2C moins 2 محصور ما بين 0 و 4. اونكادري A plus B. أسهل حاجة هو يعطيني لونكادرومون دو A plus B. كيفاش كندير لونكادرومون دو A plus B؟ كنحط A ونحط B وندير فقط A زائد B. هاد الشيء اللي غنديرو. اوكي عندنا on a كوا حسب المعطيات on a A ما بين 4 و 5. اوكي 4 et 5. B ما بين moins 1 et 1. moins 1 et 1. A plus B يعني كندير اليمين زائد اليمين واليسار زائد اليسار. 4 plus moins 1 4 plus moins 1 اللي هي 4 moins 1 اللي هي 3. إذا هنا غتكون A زائد B وهنا غادي تكون 5 زائد 1 اللي هي 6. إذا هذا هو التأطير ديال A زائد B. A زائد B محصور ما بين 6 و 3. اوكي. Deuxième question, encadrer le nombre C. أطر العدد C. عطاونا جوج C ناقص جوج محصور ما بين 0 و 4. خصني نستخرج هاد C. أولا خصني نتخلص من هاد ناقص جوج هي اللي سهلة. باش نتخلص من ناقص جوج خصني نزيد جوج باش يكون عندنا عددا متقابلان. ولا زدت هنا جوج نزيد هنا جوج ونزيد هنا جوج. ألوغ كوا؟ ألوغ غادي ندير 0 زائد جوج غادي نزيد هنايا جوج. كانت 2C موان 2 ها هي غنزيد حتى هنايا جوج. كانت 4 غنزيد هنا جوج. شوفوا مزيان زدت هنا جوج زدت هنا جوج وزدت هنا جوج. على زدت جوج باش نشطب على هاد جوج. بتبقى ليا دابا 2C ونشوف كيفاش غنتخلصوا من هاد جوج. 4 زائد جوج هي 6 0 زائد جوج هي جوج. هنايا ضرب خصني دابا نقسم على جوج باش تمشي جوج مع جوج باش القسمه الا كان شي عدد في البسط في المقام كنشطب عليه. يعني كانت 2C وكانت هنايا 6 وكانت هنا جوج. كنقسم على جوج ردوا البال جوج عدد موجب. اذا كنقسم بلا ما نبدل البلايص. جوج نقسم جوج. اذا مشات هاد جوج مع جوج بتبقى ليا سي. وهذا هو المطلوب نخرجو سي. جوج على جوج كتعطينا واحد وستة على جوج كتعطينا 3. هذا كيتسمى ان انكادرومون دو نومبر سي. اوكي لونكادرومون دو سي. Maintenant encadrer A fois C. اشنو باش نديرو لونكادرومون ديال A fois C غادي نحتاجو لونكادرومون دو A. On a quoi? A est comprise entre quoi? Entre 4 et 5 حسب المعطيات ما بين 4 و 5. سي عاد خرجناها دابا ما بين 1 و 3. واحد الملاحظة هذه راه ساهلة. عندي A محصور ما بين عددان موجبان و C محصور ما بين عددان موجبان. الجداء كندير A في C كندير هنايا 5 ضرب 3 اليمين في اليمين و4 ضرب 1 اليسار في اليسار وكنحسبو. إذا A في C محصور ما بين 15 و 4. إلا كان واحد فيهم محصور ما بين عددان سالبان راه درناه في النموذج السابق. اوكي خصنا نردو البال. دونك اونكادري A موان B. A موان B إذا غادي نحط ردو البال هاد A موان B عندها طريقة ديالها. كدير A وكدير B. اوكي عندنا A محصور بين 4 و 5 وعندنا B ما بين موان 1 اي 1. عندك دير 4 ناقص 1 دير هذا ناقص هذا ناقص هذا. لا القاعدة كتقول لي خصك دير ناقص B اولا دير ناقص B وكنضربو ناقص B كنضربو في ناقص 1. ناقص B تساوي ناقص 1 B. والقاعدة كتقول لي فاش كنضربو في ناقص 1 نبدل البلايص لهادو. يعني غادي نضرب 1 في ناقص 1 ونجيبها لهنا. ناقص 1 في ناقص 1 هي 1 وغتجي لهنايا. ناقص 1 في 1 هي ناقص 1. علاش؟ لأن الأقرب إلى الصفر. و A ناقص B هي A زائد ناقص B. يعني كناخد التأطير ديال A اللي هو هذا كنزيد ليه التأطير ديال ناقص B اللي هو هذا. كنديرو في الأخير زائد. واخا تشوف هنا ناقص راه دخلنا ناقص هنا ما نديروش ناقص مرة أخرى. إذا غادي نديرو دابا 5 زائد 1 5 زائد 1 ونديرو هنايا 4 زائد ناقص 1. بطبيعة الحال 5 زائد 1 هي 6. هنا كتبقى ليا A ناقص B وهذا هو المطلوب. و4 زائد ناقص 1 هي 4 ناقص 1 هي 3. إذا هذا هو التأطير ديال A ناقص B. Maintenant encadrer A carré plus C carré. أولا نوضع A. On a A est comprise entre 4 et 5. 4 et 5. Et C comprise entre quoi؟ راه جاوبنا عليه في السؤال السابق 1 3. واحد الملاحظة A محصور ما بين عددان موجبان. إلا كان A أس 2 كدير 5 في 5 25 و4 في 4 16. إي سي أس 2 سي محصور ما بين عددان موجبان. كون كان سي محصور ما بين عددان سالبان كتقلب هذا الناتج ديالو كتحطو هنا وهذا الناتج ديالو كتحطو هنا. بما أنه عددان موجبان 1 في 1 في 1 و 3 في 3 9. إذا A كاري زائد سي كاري كتاخد التأطير ديال A كاري ها هو اليمين زائد اليمين واليسار زائد اليسار. يعني 16 زائد 1 هي 17 و25 زائد 9 هي 34. إذا هذا هو التأطير ديال A كاري بلس B كاري. أوكي
دونك السؤال الاخير انكادري ا بلس بي سور سي. اذا غادي نحتاجو لا، اوكي، غادي نحتاجو البي ونستنتج ا زائد بي، اوكي. اذا ا دائما محصور ما بين 4 و 5. نعاودو نكتبوها ا اي كومبريز اونتر 4 و 5. بي موان 1 اي 1. ا بلس بي، ندير اليسار زائد اليسار واليمين زائد اليمين. نبداو باليمين. 5 زائد 1 تساوي 6. 4 زائد ناقص 1 مجموع عددين مختلفين الاشاره كنديرو الفرق، سيتادير جو كالكول 4 موان 1 سي 3. مزيان. ا زائد بي كاين في البسط. المقام سي راه كاين في المقام، خصني ندير سي وندير 1 على سي، نقلبوهم. اوكي، قلنا سي اي كومبريز اونتر 1 اي 3. وردوا البال، كتقول لي القاعده الا كدير المقلوب كدير حتى هذا المقلوب، ولكن كتجيبو لهنا 1 على 1 وكتقلب 3 لان كيوليو كبير، كيولي الكبير هو الصغير. على 1 هنا بطبيعه الحال 1 على 1 هي 1، و1 على 3 هي ا زائد بي على سي، هي ا زائد بي مضروب في 1 على سي. اذا غادي ناخذ التاطير ديال ا زائد بي اللي هو هذا، غنضربو في التاطير ديال 1 على سي. في الاخير غادي نديرو الضرب. اذا ا بلس بي سور سي غادي نديرو الجداء ديال 3 في 1 على 3. اوكي، 3 في 1 على 3، 3 على 3 يعني اللي هي 1، وغندير 6 مضروب في 1 اللي هي 6. هنا اختزال غتبقى 1. اوكي، فوالا انهينا الجزء الاول من هذا الامتحان. موعدنا مع الجزء الثاني بحول الله.